دوزت معاهم ثلاثة ديال les séances، درت فيهم les baris، درت فيهم المساج ودرت فيهم الحجامه. السلام عليكم، انا هبه. انا عندي واحد المشكل ديال c'est que ما كنقدرش نتحرك بزاف بسبب المشكل اللي عندي في اللور ديال عنقي وفي التحت ديال ظهري. كنلقى صعوبة الا تحركت، كيعطوني الحريق بزاف. فكنت كنمشي عند الطباء، تقريبا دوزت جوج ديال الاطباء كيعطوني غير des calmants، الشيء اللي خلاني ما نحسش بالراحه، حيت كتفوت واحد المدة كيرجع لي عاوتاني الحريق. فصاحبتي قالت لي هذا ال centre هذا، وتبارك الله جيت عندهم، الخدمة ديالهم زوينه. دوزت معاهم ثلاثة ديال les séances، درت فيهم les baris، درت فيهم المساج ودرت فيهم الحجامه، وانا فرحانة بزاف بزاف بالنتيجة اللي عطاني زعما ال centre. الحمد لله، بعدا ما بقيتش كنلقى مشكل ديال ناخذ الدواء ومن بعد نلقى معاناة يرجعوا ليا. كنشكر بزاف centre، merci. شارع الأمير مولاي عبد الله، عرصة باطا، إقامة ميمون، محل رقم 28 بجانب حمام السلامة، مراكش جيليز. اتصل بينا دابا وخذ موعدك وخلي صحتك ترجع لطبيعتها بالطريقة الصينية.